دقيقة بس ناخذ لكم الوقت بتاعكم. إذن كانت هذه انطلاق دورة تصفيات البطولة الوطنية فردي صنف الأكابر في الملعب البلدي بأكودة. كنا نستمع إلى نشيد وطني الرسمي بحضور كافة الفرق المشاركة وافتتاح الدورة على أنغام النشيد الوطني الرسمي ورفع الراية الوطنية اللي يتكفل بها قادة رابطة الكشافة التونسية للرواد والأحباء بمدينة أكودة. إذا هذه الأجواء الأولى في هذه الدورة وفي الملعب البلدي بأكودة اللي يحتضنها نادي الكرة الحديدية بهذه المدينة اللي عندهم تقاليد ضافية في هذه الرياضة، والسفير الرياضية المتواجدة بالملعب البلدي بأكودة لنقل فعاليات هذه الدورة بالصورة والصوت. جدا les boxeurs، ماذا بينا نحترموا بعض. هذا عندكم قلت راهو فما عقوبات، ما نحبوش العقوبات. انتم اليوم باش قاعدين تحضروا في تصفيات بطولة تونس individuel، باش تمشيو تدافعوا عن الرابطة نتاعكم في مدين، ولهذا تكونوا خير للناس الكل، وبارك الله فيكم.